طب يا جماعة، الناس ديت بتقول كلام وترجع فيه. يعني أشرف زكي رجع تاني يبقى نقيب المهنة التمثيلية، ومحمد سامي رجع تاني يألف ويخرج، لا وكمان هيمثل. شكلهم كده كانوا رايحين مصالح، بس المصالح هي اللي سابتهم فرجعوا تاني لما كانوا عليه. محمد سامي كان طالع في لقاء مع لميس الحديدي علشان الناس تتقبله كممثل، فبيلمع نفسه وبيقول أنا اتفرجت على برنامج في التلفزيون وشفت فيه واحد مغرور وغتت، معقوله هي الناس شايفاني كده؟ وانا بقول لك الناس شايفاك كده، الناس شايفاك مغرور وغتت، وانا اسفه يعني صليت اللسان، وعامل مشاكل مع طوب الارض، وكل سنه بتخرج لنا حاجه من تاليفك منيله ب60 نيله. ده حقيقي فعلا، يعني اللي شفته حقيقي. واستاذ اشرف زكي بقاله 35 سنه نقيب المهنة التمثيلية، ومش شكله مش مكفيه، يعني مش يعني لسه عاوز يبقى 35 سنة كمان. أنا مش عارفة ليه بصراحة، ليه اللي بيمسك كرسي ما بيسيبوش. وبعدين يعني يا أستاذ أشرف زكي، لو كان الفن في عهدك كويس كان محمد سلام ده بدل ما هو قاعد ساعتين، قاعد سنتين مش لاقي حد يشغله، كان زمانه اشتغل. لكن مش قاعد كده مش لاقي حد يشغله، لأن أصحابك او صحابه او المنتجين والمخرجين خافوا يشغلوه، مش عشان يا عيني مش لاقيين ياكلوا، مش يا عيني عشان مش لاقيين ياكلوا، لا، علشان خاطر خافوا على الملايين الزياده اللي هتيجي وعلى الاعمال اللي بيعملوها في السعوديه. فاهلا وسهلا بكم من تاني، اتفضلوا شرفتوا.